بلوله يا اخي زحنا غادي كده خلينا نقعد معاك يا اخي. لا مليو، انت اخوي اوريك حاجة، لو في حاجة مزهجاك امليو ما تخلي الشواطين يجوا هنا، يجوا هنا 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 جوا يجوا. مالك في شنو من الصباح يا اخي؟ مالك؟ يا اخي الممزح شنو البلوله يا اخي؟ يا اخي نحن من الصباح نصبع بالمثقفات في الحلة دي، كرهنا الحلة دي ذاته يا اخي. تسوي لي نعم. صحيح. نعم. صحيح. صحيح نعم، بشكل له يعني. هاي. شفت لما يسهج مني ينبذني بالفاظ منمقه كده وببقى مارق. منمقه دي كيفين يعني؟ منمقه دي كيفين؟ منمقه دي ظنيت يعني الفاظ ما كويسة كده يعني، قلة ادب كده يعني. يا اخي البلول يا اخي الزول ده عذب الناس يا اخي، عذاب يا اخي. ها؟ يا اخي قبال شهر لما ابوه مات. والله زولك ده فتح الجروبات اللي الواتساب والفيس. كتب له كلام كده، دقيقة دقيقة انا اقوله لك، دقيقة انا اجيبه لك من التليفون ذاته. كتب له كلام كده، انا ذاتي بقيت ما بخبره ذاته، نشوف لك كلامه كتب.